ايش فيكم مندهشين؟ شلون ما تبينا نندهش؟ انا لو عندي شوية فلوس كان شريت. لا، بس انا بغيت اتاكد انت من صدقك ان حتى لو خسرته وانا ما اتحمل شيء؟ احنا شوف، احنا احتمالية الخسارة قليله، بس اذا خسرنا احنا عندنا مشاريع وايد بدول وايد. اذا خسر مشروع، المشروع الثاني يسكر عنه، ما راح نخسر. يعني هني نخسر، الثاني راح يعوض عنه. وعندنا زباين وايد طبعا، زبايننا من اول ما بطلنا من قبل 30 سنة للحين موجودين، واستمراريه الدفع موجوده. والله من 30 سنه، معناها ملينا. يما، هذا المشروع ما يتطوف الصراحه. اي والله. ممكن تخلينا شوية نتفاهم مع الاهل؟ اي خلاص، انا اقوم اتمشى وارجع، اخذوا راحتكم. تمشى لك صوب الخرفان. okay. خليته. اوه يمه، دش هالمشروع، ما يحتاج ندش مشاريع ثانيه. هذا المشروع يجيب فلوس وحط ريل على ريل، فلوس فلوس. هي الصراحة متخيل انه اذا ال2000 توزعت علينا، كل واحد كم يطلع؟ كم يطلع؟ تتحسب انت يا الاثول؟ 2 ب6 12. لا والله، منو انتوا؟ احنا. يما، حطي باسم كل واحد وديعة بالبنك علشان الحكومة لا تسألك من أين لك هذا. لا والله؟ اي والله، ليش يعني؟ ما نستاهل ولا مو كفو؟ حطيهم باسمنا، ومتى ما يحلها الف حلال يردوا لك. هين، لا تامن الفارش حمى. ها يبا، خلص اجتماعكم؟ لحظة يبا لحظه. يمه، خلصي مع الريال، لا يروح حق غيرنا. ان شاء الله. إيه، تفضل تفضل. تفضل. ها بشرى، شنو قررتوا؟ بس خلاص، اتفقنا، اتكل على الله، وباكر بحر يقول لك متى يسلمك الفلوس. ما تبي شاي؟ لا، ما. كانت ناديني ابو شميس. شلون تعرف اسمك هذه؟ ايش فيك حميده؟ مينونه ينية، تعرف كل شيء، حتى فصل دمي تعرف. زين، بعدين؟ ما ادري وين وصلت انا. قالت اسمك بو شميس. المهم سمعوا، كان اطالع الصوت من وين جاي. كان اقول ها، انا شايف افلام رعب، كان اقول everybody here، everybody here. everybody. ما ادري ما ادري، نفس افلام رعب. anybody. المهم ما ادري. لطيف على الافلام عاد، شنو يا ها، احنا قاعد تقص علينا؟ انا بمشي يبا، خلاص. خلاص اليمية شفتها بعدين anybody. ايه. بطلت، طالعتها وطالعتك. ايه، كانت تخزني واخزها. إيه. تخزني واخزها. كان اقول ايش تبين انت؟ ايش تبين؟ ايش تبين؟ كان انا على بالي بنيه يعني تشبهك، كانت عاد على بالي انت. إيه. كان اقول حميد، ايش فيك؟ ايش تبين الحين؟ كان حاط ايدي ولا ما اقدر المسها. كانت تختفي. مرت ايدك من خلالها يعني؟ ايه، كانت تختفي، اطالع يمين يسار ما ادري وين راحت. كان امسك الشبل. زين، كان طالع يمين، كان تيجي، كان اسوقها براسها. كان طاحت. اي طاحت. لحظة لحظه، لا تقص علينا الحين، كل هذا صاير امس واحنا داخل ما سمعنا شيء؟ يبا انتوا كنتوا نايمين، يبا انا بمشي. لطيف لطيف، لحظة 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 لحظه، يعني انت الحين لطيف عندك سالفة من امس ساكت عنها، ما تقولها الا اليوم؟ كذب علينا؟ المهم انا وين وصلت؟ كمل، طقيتها بالشبل. ايه، طاحت. المهم لما طاحت رحت لها وكانت تختفي، كان اسمع صوتها. قلت لها انت ايش تبين هني؟ ايش تبين؟ ايش تبين؟ ايش عندك هني؟ ليش تقعد تاذيني؟ ليش قاعد تطالعيني؟ انا مو حلو لهالدرجة عشان تحبيني. كان يقول انا ينيه. انا ينيه، كنت عايش في هالمنطقة ومت ودافنيني بالحديقه. ايه، بالحديقه. بس هذا الموضوع؟ لا، ذابحين هني، وقالت انا راح اخوف كل اللي موجود بالبيت، خصوصا البنات. لطيف عاد، يلا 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 يلا، لا قاعد تسوي افلام انت، لا تصدقينه، ترى هذا كذاب وشليخه يكذب. يلا ايه. مرض هذا مو؟ ما ادري. ما تبون كذاب، اكمل؟ كذاب. ما نبي تكمل، خلاص ما نبي تتكذب علينا، يلا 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 يلا. كانت تقول لي ابو شميس. كانت تقول وين راح الحرام، مني ولا مني؟ لا، هذا مصاريف اطفال، لا تقص علينا. كيفكم، تبي تصدقون ولا لا؟ كيفكم، يلا والله فاضيلكم انا. تكون سالفته صدق. ما تشغل فيه، ما تشغل فيه، كذاب. والله كنا انا حسيت انه كنا صاج على كذاب، وهو ما ينعرف صدقه من كذبه. Anybody here؟ زين، قوم قوم، خلينا ندش ننام، احنا ما لنا شغل، يلا. Anybody here؟ والله عايله، والله عايله، ما ادري شلون صارت. نايمة؟ اللي يشوفكم يقدر ينام؟ استغفر الله العلي العظيم. حاج. شنو هذا؟ هذا نصيبي ونسبتي من بيعة المزرعة. الله، دللتي علي؟ دللتي على شغلي؟ اخذتي دلالتك؟ رمانة انا ما دللت، بس هو صار business وطلع لي commission. انا اختك. هذا بوق مو commission. بكتيني وانا حيه؟ ما بكتك وانتي حيه، بس قلت لك يعني هو commission وخذيته وصح ضميري، يعني انا هذا يزاي ليش جبتهم لك، يعني لو ادري ساكته مو متحكيه فضحتينا. هات ما بيه. هو بس انا شايفتك متضايقة وانتي بعازة هالفلوس، ما يخالف انا اوقف يمك، انا خيتك. انا ماني محتاجه فلوس، انا محتاجه تفكير، محتاجه استقرار. اللي صار واللي قاعد يصير مو طبيعي، فر مخي فجأة. من ناس في القاع جاتنا فلوس الدنيا، فجأة طمرنا فندق، سفر، روحة، يية. أشوى إني قاضبة إيدي بعد، وتالي وينها؟ هذا ما بقى منها إلا على قولة إخواننا ملاليم، طارت كلها طارت. فندق ب10 ملايين انباع ب3 وشيء، وغير الديون اللي علي بعد للحين وراي ديون، بدفع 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 بدفع، ما ادري ايش كثر بيصفالي، بس الحمد لله، الحمد لله ان احنا بصحة. ما يخالف يا رمانة، في أرواح قاعد تروح والناس تبكي عليها، هذه فلوس اللي راحت التعوض التعوض، وأنا خيتك ما يخالف، هذه الفلوس موجودة وإذا تبينها أخذيها بأي وقت. عليش بالعافية، أنا ما أبيهم، أنا صدق حرمت نفسي، حرمت عيالي. وايد ناس قالوا لي ما تلبسون، ما تزينون، وين الماركات، عندكم خير، عند حرمتهم، حرمت نفسي، وهذه النتيجة. حلال عليك حبيبتي، روحي تمتعي. بالفلوس؟ ايه روحي تمتعي، نزلي السوق، فسفسيهم مثل ما تبين، اشتري فيهم اللي تبين. يعني انت اعطيتيني اياهم خلاص، مسامحتني؟ عليك بألف عافية. يا حبيبتي يا اختي. يما يا بعد عمري، والله وعين وصابتك يا فتوح، جمالك ضاع حبيبتي، ما تشوفين شر ان شاء الله، يروح ما يبين. لا اله الا الله. شنو هذا؟ هذه خبلة والله. بسم الله الرحمن الرحيم، شنو هذا بعد؟ منو؟ منو؟ بسم الله. يما بسم الله الرحمن الرحيم. ايش فيك؟ ليش للحين مو نايمة؟ بس مو مرتاحة. مو مرتاحة من السرير يعني؟ لا مو مرتاحة من المكان بكبره، ترى خلاص أنا قمت أخاف. لحظة حميدة، انت لا يكون صدقتي كلام لطيف اخوك اللي تو قاله؟ اي اكيد بصدق، قاعد يقول لي سوالف صجيه، ترى انا اخاف صدق وبعدين يطلع لي احد. يا ابو لطيف اخوك خربط حكي، هذا حكي واقع اللي قاله، كله خرابيط وكلام فاضي. زين واذا طلع صدق انا شنو اسوي حزتها؟ افا، انت وياك ريال، انت مماك متزوجة ريال، لا تخليني اقعد اهلك من النوم الحين، عيب عليك الحكي هذا، ريال وياك. صدق حبيبي؟ افا افا، بعد تقول لي صدق؟ شنو هذا؟ سمعت الصوت. عادي، احنا بمزرعه، عادي، اكيد الصوت يطلع عادي. شنو صوت؟ شنو هذا يعني؟ هذا صوت ذيب، عادي يعني، ماكو مشكله. شنو هذا يما؟ هذا عادي صوت ذيب، بس صوته غريب ورهيب. زين اسمعي القنقن واطلع برا شوف. والنعمه ما اطلع. واي واي، فتوح. ايش في اختك؟ ايش في اختك؟ ما ادري، بروح اشوفها. قم قم قم، انا وياك نروح نشوفها. والنعمه ما اروح. شنو والنعمه ما اروح؟ قم قم. شلون اروح اشوف اختك؟ اختك ما راح ادش عليها من الغرفه انا. روحي انت شوفيها. زين زين. انت روحي شوفيها وتاكدي ان انت هذا رايها من الغرفه. زين. روحي. يلا يلا بروح. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. يا ربي سامحني، سامحني يا ربي، انا ليش تزوجت من بنيه وعشت وياها؟ ايش فيكم؟ من صدقكم خايفين؟ قاعدين تنافضون كل واحد ايش كبرها؟ يما مو معقول احنا ثلاثة قاعد نتخيل المزرعة فيها يني. يقولوا لك حرامية واحنا حريم بروحنا ما عندنا ريايين. يعني نص ريال، نص ريال عندنا. واللي يخليك روح شيك برا، والله ترى انا خايفة، حدي خايفة والله. خايفة؟ خايفة؟ روحي انت شيكي، اذا في شيء ناديني، بس هالسالفة ما فيها رجولة ترى. حبيبي روح قعد اخوي واطلع معنا تفشلني. اخوك ولا اخوي؟ ولدك. شفتي ماما قاعد اسف يا معود طقيتك. اي اسف، اذلف زين اذلف. قلعتك تستاهل. بس انتي. وانت يعني ما مسكت معاك اليوم الا يني؟ ابي اونسكم، ابي اغير جو. بس اشوى ان لطيفة مو واحد ثاني لانه مت من الخرعة. اي والله صراحة انا مت من الخرعة، يما لازم تشوفين لنا حل. وان شاء الله تبون اجل لكم حراس امن يحرسونكم. اي والله يما خوش فكرة. اي والله حطي لنا، ليش ما نستاهل حراس؟ جميلات شحلونا. وانت ويا ويك المزرعه بروحها مقطوعه، الشارع برا ظلمه يخرع. انت ينيت بروح اللي فينا مكفينا احنا، فراشه تطير عبالنا خفاش. يلا يلا قوموا ناموا، يلا قوموا، وانت بطل سوالفك هذه. ان شاء الله. بعدين انت ايش لابس؟ واتساب؟ امشي امشي امشي، خلصنا. روح سوي ويع، ويع، ويع. كأنك من الزنجبار. زين والله يلا. القطه مو حلوه، ما سويت جو. قوم يلا بكثير ان يلا. شاء الله. اي ما قلتي لي بنتي نضال، انت خريجة شنو؟ إدارة أعمال. ما شاء الله. اي طال عمرك، هي خريجة إدارة أعمال، بالإضافة إلى أن نضال بنتي ناشطة في حقوق الإنسان. لا، حقوق الحيوان. الإنسان، حقوق الإنسان. ويعني الحقيقة قبل فترة بنتي نضال كانت في الهند، كانت في حملة خيرية للمنكوبين. ما شاء الله. عيل كذي بتمسكين عندنا بالشركة الحملات التطوعية والخيرية. إي بس أنا ترى أحسن وحدة تمسك الحملات الخيرية والتطوعية بنت نضال، لأن هي أساسا كانت في جمعيات خيرية وحملات تطوعية كثيرة بصراحة. يعني تصور أخوي حارب، نضال سبب رئيسي كانت في عدم انقراض الراكون. الله يبا ذكرتني أستاذ هذه يعني أنت بتقولي قصة حياتك، يعني المهم أنك أنت طال عمرك اختيارك موفق للحملات الخيرية في الشركة، ما حد أحسن من نضال. ما شاء الله، بنت ياويد ما يحتاج. خلي الحصان مكانه، خلي الحصان مكانه، لا تكسرينه. الحمد لله، الاحمرار اللي حوالين الحرق راح. لا والله، انت شو تسوي هني؟ يما ناصر جزاه الله خير جاي يعالج ايدي ويطمن عليها. اصيل ولد اصيل، ما شاء الله عليك. مو كنكم شبعتوا كذب على ظهري وعلفتوا علف، الله اكبر. خالتي اعرف احنا اللي سويناه غلط، وانا مشيت ورا ابوي، بس الحين انا مشيت ورا احساسي وخليته ويتكم. اي صاج يما، واصلا على فكرة ناصر الحين مقرر انه يوقف معنا. لا والله، انت للحين تصدقينهم؟ للحين تصدقين الكذب؟ صباح الخير. شوف الوجه المنشب. اي دكتور ناصر، حيا الله من يانا، الساعة المباركة، شلونك؟ الله يسلمك. ها جاي تداوي جرحه، تشوف جرحه، هي يعالجها، ايش فيها؟ لا والله اي والله اي خالتي اصلا على فكرة ناصر قرر انه قال اذا ما راح الجرح يسوي لي تجميل، شفت لنا فايدنا يا يمه وراح يفيدنا كلنا اصلا. اي والله كان زين تقعد عندنا بعد بالمزرعه، وناسه، قاعد نخبز خبز ونشوي وناكل، والله وناسه. اقعد اقعد احسن من الثيران اللي عندك. اقضب الباب. وي يما اقضب الباب. يما اقضب الباب. ابو ناصر تعال، يلا دخل، يلا يما يلا. هو اوه هو انا وين اروح الحين؟ الحقه يا ابو ناصر ابو التجميل. ايش فيك؟ ايش دعوه شي قاعد تضحكين؟ ايش صاير؟ مو قاعد اضحك، بس ما يصير استانس يعني. بلا بس انا ماني شايف اي شيء يونسني. الحين انا بخليك تستانس. شنو ايش صاير؟ ترى انا حامل. شنو؟ حامل. هذا كل الموضوع اللي عندي، مشكورين وما قصرتوا، وان شاء الله نبقى همتكم في المرحلة القادمة. حياكم الله، تفضل. نضال. نعم يبا. قعدي شوي يبا. هلا يبا امر. اقول يبا نضال، شلونك في الشغل؟ ان شاء الله امورك طيبة. الحمد لله، سهلات ان شاء الله. الحمد لله. شوفي يبا، اذا في شيء ما تعرفينه ولا ما تفهمينه اسألي، لا تستحين من السؤال. اي وعقب تقومين تخورينها ونفتشل ويا الريال. الله، ايش دعوه نفتشل ويا الريال؟ عاد ما ادري شنو مسكيني، ترى كلها مشاريع خيرية وتنظيم حفلات خيرية. ادري يعني مسائل بسيطة، لكن الحرص واجب. حاضر ان شاء الله، ما راح اتصرف باي شيء الا لما اسمع الكلام. بارك الله فيك. زين انا بغيتك عشان اسالك عن نصور اخوك، هذا ما اتصل، ما كلمك، ما تعرفين عنه شيء؟ ما ادري عنه ولا شيء. الحين هو لو صاير شوي شوي انا بشركه. ان شاء الله. الحين لو هذا صاير ادمي وقاعد ويانا، كان ما وظفناه في الشركة هني يشتغل ويانا ونفع نفسه. ايش فيك الله يهداك؟ نصور ما اشتغل عندك بالشركة، بيشتغل عند الاوادم. هذا اللي قاهرني، هذا اللي باط كبدي، هذا اللي باط كبدي. عمره ما سوى شيء قال هذا علشان ابوي، كله معارضني معارضني. طبعا شيء طبيعي. بصراحة يبا بقول لك شيء، لا تزعل مني، انت السبب. نصور تدري مو سكة الشركات ولا يمسك قسم بأي شركة، يحب التجميل، يحب يكون دكتور تجميل. خله على كيفه، كل ما يبي ياخذ رايك بشيء دقرته شعمته، بس تعطيه اوامر اوامر اوامر. لمتى؟ انا كذي، انا كلامي اوامر؟ اي انا اتشبشب فيه واسكته؟ هاي وجهة نظرك في ابوك يا نضال؟ افا والله افا افا. كل ابو في الدنيا يتمنى الخير لعياله، كل ابو في الدنيا يتمنى ان عياله من يكبرون يوقفون وياه، يشتغلون وياه. عيل انا هذا كل اللي سويته حق منو؟ كل هذا اللي سويته وبنيته مو علشانكم انتم. عشان خالي، عشان تطيح ببطن خالي. احنا شنو لنا؟ شنو خذينا؟ اخر شيء صرنا موظفين عند رفيجك، صرنا موظفين عند العالم. ظروف حكمتنا وصرنا موظفين، يوم فوق يوم تحت، لكن الحياة تتعدل. انت ما خليتك على راحتك، ما خليتك على راحتك تسوي كل اللي تبينه. شو استفدت انا؟ شو استفدت؟ شو استفدت؟ انتم بس اللي عندكم لسان، لسان عندكم، ولا ابوكم هذا ما كنا خاف عليكم، ما كنا يدور مصلحتكم. قومي روحي، روحي مكتبك، روحي. ترى انت مو مسؤولي هني ولا مديري، لا تتشرط علي. انا اللي بروح، انا اللي بروح قبل لا يرتفع ضغطي وياك. استغفر الله، ايش هالابو الحنة بالبيت، حنة بالسفر، حنة بشركة العالم، وين البرستيج؟ الله يا فرحتنا واحنا بيصير عندنا نون وبيننا. عاد هذه الفترة لازم تكونين فيها زينة، أنا ما أفتهم بالياهال وسوالف الحمال، تدري ما عندي ياهال، بس أسمع أشوف أطالع التلفزيون، مو تعصبين. إيه اي صح، مو تعصبين، قوطي اسماعيل ويلوع كبدك ويزعلك. لا ترى اسماعيل وايد زين، ما يزعلني ولا هو مو مقصر معي بعد. سلامات، مو مقصر معاك حبيبتي، الحمد لله نحن ندري ان حتى المهر ما عطاك، لولا امي ما تكفلت بكل شيء. فتوح عاد فتوح انت وقتها الحكي تغثين، احنا تونا نقول لها لا تعصبين، حق تغثينها؟ ما عليك منها هذه، ما عليك منها. المهم درين بالك على نفسك وتاكلين عدل، خلينا بفرحتنا يا فتوح، المرأة حامل، بالعكس هذه خيتك ومفروض تنصحينها. شكو طاري امك سوالفها الحين؟ ان شاء الله خالتي خلاص ان شاء الله. اي واكلي على دربين، ترى انت الحين تاكلين عن شخصين حبيبتي. اي شيء تبين قولي لي، انا اطبخ لك، حتى لو احرقه ولا احط بهارات زيادة ما يخالف. عاد روحي زهبي بنيه صبي، حطي ابيض اول مرة، ابيض ابيض وناسه ان شاء الله. شكلي حتى انا بروح السوق اشتري مهادات. اسماعيل، اسماعيل، سمعه. يلا يبا يلا. ايش فيك انت؟ امشي خل نروح نصيد الطيور. شو صيد طيور انت ما دريت؟ حميده طلعت حامل. صدق؟ اي مبروك. يا راح اشوف ابو شميس صغير؟ لا يبا ابو شميس صغير ناقصني انا. حبيبي مو يقولون ثنتين ولد على خاله. فال الله ولا فالك، هذا اللي ناقصني بعد يطلع على خاله. المهم اسمعني، انت ما زهقت من الخضروات طماط وخيار؟ بلا والله معدتي تعبت، صاير كني بلبول طماط وخيار، تعبت. هيا خلاص امش معاي خلينا نصيد حمام، مو عشانك، عشان حميده واللي ببطنها. تهقى؟ اذا عشان اللي ببطن حميده يلا يا. اسمعني، اذا يا ولد بعلمه سحر. ها؟ شو تعلمه سحر يا معود؟ الحين هذه شو اسمها هذه؟ تعرف شو اسمها؟ ما ايش دراني، اشوفه بتوم جيري. بسم الله ما شاء الله، ال CV بتاعك كويس. طبعا يا دكتور انا ترى مشتغل سنتين قبل يعني. بعدين بالمختصر تعريف عمليات التجميل هالايام، تتزوج واحدة تشبه باريس هيلتون، تجيب بنت تشبه شعبان عبد الرحيم. اشتغلت حكومي ولا خاص؟ لا خاص. في ال CV عندك، في ال CV. طيب ان شاء الله احنا يومين بس نراجع الادارة وان شاء الله نتصل على حضرتك. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله خير يعني. ان شاء الله باذن الله. والله تعبنا من الشمس، تعبنا خلاص، نحط الفخه ونقعد. اقول ونمشي، يننتني. لحظة يبا لحظة، انطر. شنطر؟ ايش قاعد طالع انت؟ بشوف اتجاه الريح وين. ما يحطون بالتراب، بس كذي تشوف. وليش بالله انت الحين حاط الفخه وتمشي، ايش تبي بالهواء وين؟ لان الطير ما يلم الهواء بعينه، ما يشوف الفخ وين، لازم الهواء بظهره عشان ياخذ راحته ويطير كذي ويشوف وين الفخ وياخذه. انت مجنون، مجنون انت. الحين لحظة بسالك سؤال، الحين لو نفترض اللي قلته كله صح، ما تشوف بالحدايق يا حبيبي يحطون خشبه كذي واقفة، يلبسونها دشداشه كذي واقفة، ليش؟ اي والله ليش؟ عشان لا يجي الطير، فانت وجودك الحين ما راح يجي الطير. اي والله، بس انطر انطر شوي، انطر انطر، انت عليمي قاعد تقص علي، ادري انا ادري. انا عليمي؟ انت جايب لي الطعم حاط تمر، يعني تبي تصيد بلابل ولا شنو تبي تصيد؟ عيشني يا بلبول، تكفى عيشني. ايش قاعد تقول؟ يننتني يننتني، قوم امشي وياي، قوم خلصني، عيشني يا بلبول. ايش طالعين؟ كلهم حمامتين وديايتين وماكو شيء. اي والله، تدري ايش افكر فيه؟ ايه؟ افكر اسوي لي شبره مسكره كلها. ايه؟ واحط فيها ليت. إيه؟ امدد لها كهرباء واحط فيها ليت. ايه؟ واجيب الصلصال صغار. ايه؟ اجيب 2000 1000 1500. إيه؟ واحطهم، واحط لهم علف وطول الليل يرعون. الله. شوفيهم بعد شهرين. ايش بيسوون فيهم؟ ناكل منهم ونوزعهم على هذا المحلات اللي يبيعون الدياي والجمعيات. صاجة، اي والله انك صاجة. احنا المزرعة يلا شايلتنا، ما عندنا لها كم دياية وكم حمامة، حتى بقر ما عندنا فيها. بس والله هم فكرتك حلوة. إيه، يعني نبيع. مشينا، اي نبيع صاجة. نبيع على محلات الدياي، على الجمعيات. إيه. يطلع كتاكيت حلوة بكذي. ليش ما تخلين هالثيران اللي عندك يشتغلون بالمزرعة بدل ما هم قاعد يعلفون ببلاش؟ هذا اللي بسويه، ابى اخليهم يجيبون هذه الكرافه تشيل لنا هالزرع هذا الميت اللي إيه، هذا ما له معنى، ونزرع مكانه. زرعي بطاط، زرعي كرفز، زرعي قرقير وما ادراك ما القرقير. بس والله نستفيد منهم بدل هاللويه. إيه. وهالحشرات اللي ذابحتنا. حشرات يا بوي، الحشرات. امشي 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 امشي، خلينا نقول لهم امشي حتى حشراتهم قاعدين. ها؟ ايش حق قاعدين بس؟ قاعدين ياكلون بالبيض، البيض كله خلص، كل ما ابي اطق لي بيضة ماكو بيض. طلع فينا ريش بعد، بتجيبين كتاكيت؟ لا احلى. اخوك هذا ما اتصل، وين ذلع؟ وين راح؟ ما ادري يبا، انت ليش قاعد تحاتيه؟ ترى نصور مو ياهل. عاد هذه السوايا يسويها كذي، يخلينا ويروح، لا يسأل لا يتصل، ما يدري عن هوا دارنا، هذا متى يصير ريال؟ يبا انت ليش قاعد تحن فوق راسي؟ انا ما ادري عن ناصر، خلاص لما يسأل لا تدخلوني مشاكلكم، ترى مالي خلق. انت ليه بتتم كذي انانية، عديمه احساس؟ بتصل على ناصر وطلع حرتك هذه كلها في، انت ليش قاعد تزفني انا؟ انا شكو؟ والله الشرها علي انا اللي طلقت عذره عشان خاطركم انتم، ولا انتم ما تستاهلون ابو كفو. ايه قول كذي من البداية، قول حنيت على حبيبة القلب تبي ترد لها وتخون امي مرة ثانية. اخون امك ما اخون امك انت الثانية، الحرمة طلقت وراحت في حال سبيلها، الله يستر علينا وعليها. بس هذا اخوك وين ذلف؟ ما ادري. سويت account بالانستغرام، تعال شوف صوري. صح زين، روحي روحي، انت والله فايجه، انت والله متفيقه وقاعدة انستغرام على انستغرام، انا وين وانت وين؟ روحي روحي اكلي كلي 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 كلي. السلام عليكم، ازيك دكتور ناصر؟ ألف مبروك، أنا حبيت أبلغك إن الإدارة وافقت على تعيينك، بس اتفضل عندنا إن شاء الله توقع العقد. يا مساء. أكو مثلك لحكى الكل يسمع، ألقى مثل. هلا بوي. ألو، هلا والله، هلا ناصر، الحمد لله بخير. وي ألف مبروك ألف مبروك، والله ونستني. ومتى تداوم إن شاء الله؟ يلا الحمد لله، ألف مبروك، تستاهل كل خير إن شاء الله. مع السلامة. ألقى مثلك لحكى الكل يسمع، أكو مثلك لحكى، أكو مثلك، أكو مثلك لحكى الكل يسمع. وخا يا سيدي وخا، حبك نصب لي فخا. وخا يا سيدي وخا، حبك نصب لي فخا. وين الله يوفقنا، وين الله يوفقنا. جايت لك وخا وخا هذه، ايش عندك؟ ونسينا وياك. وا يا خالتي سكتي، مستانسه وبطيره من الوناسه. شاليه والله مستانسه. ويما ناصر توظف بعياده تجميل. ايش تو؟ وانت والله شو منسك شكو؟ صراحة يما انا اكتشفت ان ناصر يموت فيني. تخيلي ان اهله ردوا الديرة وهو بيقعد هني علشان خاطري. وانت ان شاء الله متى تتزوجينه؟ وليش ما تتزوج عيوني حبيبتي؟ هذا يطلع ذهب اكثر مني ومنك. اي بس هو فقر. يما اقول لك شيء، ترى اساس البلاء ابوه. تخيلي ان ابوه مو راضي انه يتزوجني. ليش بالله؟ من الحسب، من الاصل، من الفصل، من زود الفلوس. فقر، وما انفقرنا احنا اللي على ايده. بهذه صدقتي يا خيتي، انفقرنا على ايده. لا تحلمين حبيبتي بالزواج منه. وخا يا سيدي وخا، وخا حبك نصب لي فخا. فخا. نغميلها انت بعد، نغميلها. شو قاعد بروحك؟ مالي خلق، مزاجي مو شيء الليلة. دام انه مالك مزاج الليلة، ايش حقه ميمعنا؟ تبي اقوم اقضبهم الباب؟ لا يبا، ايش حقه تقضبهم الباب؟ انا بس مالي خلق، خلهم بحالهم الله يهديك. شو اللي شاغل بالك يا اخوي؟ قول لي، ترى انت تهمني وايد. اذا في شيء نقدر نسويه ترى حاضرين بالخدمة. عندك موضوع شاغل بالي. شغل الشركة؟ ايه الشركة، واكو غيرها بعد. ماني عارف شلون اتصرف فيها. طيب والمستشارين اللي جبتهم من برا وحالتك حاله؟ اي مستشارين زين، هذول يبي لهم احد يقودهم، اطلعوا مو فاهمين شيء. ترى مو كل المستشارين اللي يبونهم من برا بيطلعون زينين. عندنا بالديره مستشارين هني ما حد ملقيهم وي، لا وبيطلعون ارخص عليك بعد. ادري بس الحكي هذا الحين مو وقته. حمود اخ كان داير باله على الشركة ويعرف انه يجيب، كان ما يطلع من الشركة مجابلها ليل نهار. والحين انا ابتلشت ما ادري شو اسوي. والحل يا اخوي ايش تبي تسوي؟ ما ادري، ما نعرف شلون اتصرف. ايش قاعد تسوي انت؟ اقول لك ليش ما عزمت امك عايشه؟ مجنون انت؟ انا بس بعطيك واحدة وثلاثة حقي. زين اقول لك ابو شميس، ليش ما تفكر بمشروع تسوي داخل هذه المزرعة؟ ايش بسوي؟ اروح افتح المزرعة اسوي لهم سحر؟ جنيت انت؟ اقول لك. قول لي. انا عندي لك مشروع راح يخليك تطالع ذهب. صدق؟ صحيح. صبي وين باب البنك يمه؟ منك خالتي. مشكور امي. تبي تجنني، تبي تجنني. الحين هذا فخ طيور، هذا فخ طيور هذا. جنيت انت؟ ما تشوف عمي ايش كبره هذا حق طير؟ لا يبا، هذا حق ضبان. انا بصير ضبان عشان افتح اكبر مزرعة حق الضب، عشان الناس تيجي هني وتشتري مني. خوش مشروع فلوس. انت غبي غبي، جاوبني. الحين اكو ضب يصيدونه بفخ؟ حط له قرقور مال سمك بعد، خليه يدش داخل. نكت انت؟ ترى انا مليت منك. حميدو معلقها صار لي ايش كثر هي ناطرتني داخل. استغفر الله، انت شنو؟ مو مصدق انك متزوج؟ حميده مع خالتها خلاص. لا حول ولا قوة. امشي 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 هناك امشي. شو امشي؟ الحين من صدقك؟ هذا فخ، هذا سرير عزوبيه، حسبي الله عليك. واي يما ليش ال 200؟ انت مو تبغى 500 وخلصنا. انا يوم رحت اخذت الفائدة ذيك المرة ذاك الشهر، اخذت فائدة ال 500، قال لي زيدي لنا قبل اخر الشهر وتاخذينها من ال double، تاخذين الفائدة عوده. واي يما حسافه، لو زيدتهم 100 بعد كان صاروا 83. لا الحمد لله كافي كذي نعمه، الحمد لله. الحمد لله. انزين بحر وين عيل الحين؟ ايش حق احنا نروح؟ تدلين؟ اي وشلون اخذت الفائدة ذيك المرة؟ اي صح يما، عندي لك فكرة الصراحة. انا قررت او انت قرري، انا ما ابي اقرر، انت قرري بكيفك يما. نشتري سيارة احسن لنا. والله انا مو بس سيارة، بشتري لي ماركات، ابى البس مثل الناس، الناس قامت تضحك علي. والله رمانه مو هينة ماركات. يلا شوفي تاكسي، شوفي. يلا تاكسي تاكسي.